سقط الأسد، سقطت آلهة البشر. يا الله كم انتصرنا هذا اليوم. يا الله تحطم الصنم، تحطم الصنم. هي كانت صرخات رجل سوري فجر الثامن من كانون الأول عام 2024، يوم هروب بشار الأسد وسقوط حكم البعث بسوريا اللي استمر لأكثر من 50 سنة حكموا فيها البلاد والعباد بالحديد والنار. بس هي الفرحة الكبيرة اللي ملت قلوب السوريين واللي عايشين لحد هي اللحظة ما كانت ببلاش أبدا. سنين طويلة من العذابات والنضال والمقاومة تتوجت بسقوط الأسد. خلونا اليوم نسرد قصة أعظم ثورة عرفها العالم بالتاريخ الحديث، الثورة السورية. تفضلوا. بداية حابب نوه إنه هالفيديو هو عبارة عن مختصر سريع لأحداث الثورة السورية، لأنه سنين الثورة السورية مليئة بالتفاصيل الموجعة اللي صعب حصرها بفيديو واحد، فالسرد اللي رح تسمعوه رح يكون نظرة سريعة ومختصرة، وربما يكون الحلقة الأولى من سلسلة طويلة بنستعرض فيها مع بعض أبرز أحداث الثورة السورية بتفصيل أكبر. خلونا بالبداية نستعرض لمحة سريعة عن الخلفية التاريخية للثورة السورية، ونبدأ من بداية حكم البعث بسوريا. حكمت سوريا من حزب البعث العربي الاشتراكي اعتبارا من عام 1963، وبسنة 1971 تربع حافظ الأسد على رأس هرم السلطة السياسية والعسكرية بسوريا كرئيس للجمهورية العربية السورية، ووطد أركان حكمه بالتخويف والإرهاب عبر أجهزة استخباراتية وأمنية كانت ماسكة مفاصل البلد بقبضة من فولاذ، وخاصة بعد مجازر الثمانينات بحماة وحلب وإدلب. وبعد وفاة حافظ الأسد بسنة 2000 تم تجهيز ابنه بشار بشكل سريع ليستلم مكان أبوه. لتعرفوا أكثر عن تفاصيل وصول حزب البعث للسلطة بسوريا وكيف ثبت نفسه كالحزب الحاكم للدولة والمجتمع، فيكم تراجعوا هذا الفيديو بقناتي. بعد استلام بشار الأسد للسلطة ما تغير شيء تقريبا بسوريا، فبعد تعيينه كرئيس للجمهورية بفترة قصيرة عادت القبضة الأمنية والمخابراتية تمسك بزمام الأمور من جديد ليستمر حكم الأسد الأب بنفس الأسلوب بعد وفاته. بالإضافة لقمع الحريات السياسية وغياب الديمقراطية والتمثيل الحقيقي، برزت بعهد الأسد الابن مشاكل اقتصادية ما كان من السهل أنه يتجنبها بسبب اعتماد بشار الأسد على اقتصاد السوق الحر اللي استفاد منه نسبة ضئيلة جدا من السوريين، وارتفعت معدلات البطالة بين الشباب بشكل كبير، وزاد السخط على الحكومة وخاصة بالمناطق الفقيرة والمهمشة في سوريا. ومع انطلاق شرارة الربيع العربي في تونس كانت سوريا على موعد مع انطلاق أولى الاحتجاجات ضد نظام الأسد من سنين. بعد بدء موجة الثورات العربية بنهاية عام 2010 بدأنا بسوريا نسمع همس. الناس بدوائرها الضيقة بلشت تحكي عن احتمالية وصول عدوى الاحتجاجات إلى سوريا. بعد كتم سنين طويلة وظلم استمر لعقود، كان من المستبعد بالنسبة للسوريين انه يصير عنا انتفاضة حقيقية ضد نظام الأسد. النظام بدوره حس انه في شيء غير طبيعي بالجو، وقرر انه ياخذ خطوة استباقية مع التطورات الإقليمية والعربية، وبلش يحكي بشكل مبكر عن مؤامرة قطرية أمريكية لتحريك الشعب السوري ضد الحكومة. بيوم 17 شباط عام 2011 اعتدى شرطة سوريا على مواطن بالعاصمة دمشق، مما أدى لتجمع عدد من الناس لأول مرة، ورفعوا هتافات مثل الشعب السوري ما بينزل، وتم احتواء المظاهرة بشكل فوري من قبل وزير الداخلية بوقتها. وبيوم 22 شباط نظم ناشطين اعتصام أمام السفارة الليبية في دمشق لدعم الثورة في ليبيا، ورفعوا شعار اللي بيقتل شعبه خاين. وبنهاية شهر شباط عام 2011 اعتقلت المخابرات مجموعة من الأطفال بمدينة درعا جنوب سوريا، والسبب كان كتابتهم شعارات على الحيطان مثل الشعب يريد إسقاط النظام، الشعار اللي أطلقته الثورة المصرية. ولما توجه الأهالي لفرع المخابرات للمطالبة بأولادهم، رد عليهم عاطف نجيب رئيس الفرع بهداك الوقت وابن خالة الرئيس السابق بشار الأسد انه لازم ينسوا أولادهم نهائيا، وأكثر من هيك قام بإهانتهم وقال لهم انه لازم يجيبوا اولاد غير اولادهم المعتقلين. بتاريخ 15 آذار عام 2011 انطلقت اول مظاهرة منظمة بسوريا بسوق الحميدية بدمشق، ورفعت شعار الله سوريا حرية وبس، هو شعار مقابل لشعار الله سوريا بشار وبس اللي كانوا يرفعوا المؤيدين للنظام. وبيوم الجمعة 18 آذار عام 2011 تم الدعوة لما يعرف بسوريا بجمعة الكرامة، وأبرز المحافظات اللي استجابت لدعوة التظاهر كانت محافظة درعا بسبب الاحتقان الشعبي اللي تسبب فيه اعتقال الأطفال فيها، ومن هون اجت تسمية محافظة درعا بمهد الثورة. انطلقت مظاهرات كبيرة بعدة مناطق بمحافظة درعا رد عليها النظام بشكل عنيف، مما أدى لسقوط أول شهداء الثورة السورية، وهن الشهيدين حسام عياش ومحمود الجوابرة. وبسرعة كبيرة توسعت رقعة الاحتجاجات الغاضبة لمحافظات ومدن تاني مثل حمص وحماة وبانياس وريف دمشق، وأدى الرد الدموي والقمع الوحشي للمتظاهرين
لزيادة موجة السخط بين السوريين وتوسع التظاهرات أكثر وأكثر، سواء بتوزعها الجغرافي أو الكثافة العددية للمتظاهرين. قامت قوات الأمن السورية بإهانة مواطنين بالساحل السوري وبقمع اعتصام الساعة بمدينة حمص بتاريخ 18 نيسان 2011، واللي خلف عشرات الشهداء ومئات المفقودين، وكانت واحدة من الليالي الدموية التي لا تنسى في مدينة حمص. ونفذ الأمن والشبيحة عشرات المجازر بالمتظاهرين السلميين المطالبين بالحرية والكرامة، وتحولت ساحات مثل ساحة العاصي بمدينة حماة وساحة الساعة بمدينة حمص لرموز ثورية للسوريين السائرين اللي صاروا يتظاهروا تقريبا بشكل يومي. وتحول المطلب الأساسي للثورة من المطالبة بإصلاحات سياسية إلى المطالبة بإسقاط النظام. أقحم النظام بسوريا الجيش السوري بشكل مبكر بمعركته ضد المحتجين، وطلعت تقارير وشهادات كتيرة بتفيد أن الضباط كانوا يعدموا الجنود اللي يرفضوا إطلاق النار على المتظاهرين. ومن أبرز الانشقاقات بهاي الفترة كان انشقاق الملازم أول عبد الرزاق أطلاس ابن مدينة الرستن في مدينة حمص بيوم 7 حزيران 2011، وانشقاق المقدم حسين الهرموش بعده بيومين بس، وتشكيل ما يعرف بسوريا بحركة الضباط الأحرار اللي انضم لها عشرات الضباط وصف الضباط والمجندين المنشقين عن جيش النظام السوري. وبتاريخ 3 آب 2011 تم تأسيس الجيش السوري الحر بقيادة العقيد السوري المنشق رياض الأسعد للدفاع عن المتظاهرين والأهالي من اعتداءات جيش النظام السوري. وحدد العقيد رياض الأسعد عقيدة الجيش السوري الحر في الدفاع عن الوطن والمواطنين من جميع الطوائف، واعتبر العقيد رياض الأسعد أنه الجيش الجديد هو نواة لتشكيل جيش حقيقي لدولة الحرية والكرامة في سوريا. وتم بشهر أيلول عام 2011 دمج حركة الضباط الأحرار بالجيش الحر تحت مسمى الجيش السوري الحر. وحتى نهاية عام 2011 كان الجيش السوري الحر سيطر فعليا على مناطق واسعة من الجغرافيا السورية، وبلغت سيطرته أوسع انتشار إلى بسنة 2013 لما كان مسيطر الجيش السوري الحر على معظم مناطق الشمال السوري ومناطق متفرقة بالساحل والمنطقة الوسطى والجنوب السوري وريف دمشق. السيطرة السريعة على الجيش السوري الحر على مناطق شاسعة بسوريا وانضمام عشرات آلاف المتطوعين الشباب السوريين لمواجهة النظام دفع النظام أن يستعين بحلفائه في إيران ولبنان والعراق لمواجهة الجيش السوري الحر. وبدأت الميليشيات الطائفية تتوافد إلى سوريا بالعشرات لمساندة الجيش السوري وشبيحته بعد ما عجزوا عن مواجهة الجيش الحر، مثل الحرس الثوري الإيراني وحزب الله اللبناني والحشد الشعبي العراقي ولواء أبو الفضل العباس ولواء فاطميون الأفغاني وحركة أنصار الله اليمنية وغيرهم كثيرين. ومع ذلك ورغم قيام هاي الميليشيات بعشرات المجازر البشعة بمساندة الجيش السوري النظامي وقيامهم بقتل عشرات النساء والأطفال بسوريا واتباعا سياسة الأرض المحروقة للسيطرة على المدن السورية واستعادتها من سيطرة الجيش السوري الحر، واعتمادهم كذلك على حصار المدن وتجويعها مثل ما عملوا بحمص ومضايا والزبدانة، إلا أنهم ما قدروا يغيروا الواقع العسكري على الأرض بشكل كبير، وتكبدوا خسائر كبيرة بمواجهة الثوار السوريين. هذا كله دفع النظام السوري للاستعانة بقوة دولية أكبر لتركيع الشعب وإجبار السوريين على التخلي عن فكرة الثورة والانصياع على النظام من جديد. وهون اجى التدخل العسكري الروسي المباشر بسوريا اللي قلب موازين القوى بشكل شبه تام. دعمت روسيا رواية النظام السوري من الأيام الأولى لانطلاق الثورة السورية ودافعت عنه بالمحافل الدولية، واستخدمت حق النقد الفيتو إلى جانب الصين ضد أكثر من قرار بمجلس الأمن لإدانة النظام السوري أو التحرك الدولي ضده. ودعمت موسكو النظام السوري طوال سنوات الحرب بالسلاح والعتاد والتوجيه اللوجستي والعسكري، ولما فقد النظام السوري والميليشيات الطائفية الموالية له أي أمل بكسر إرادة السوريين على إسقاط النظام، بدأت روسيا تدخلها العسكري المباشر على الأرض ضد الشعب السوري وفصائل المعارضة بحجة محاربة تنظيمات إرهابية. ونفذ سلاح الجو الروسي أول ضرباته بسوريا بتاريخ 15 أيلول عام 2015، والثالث بعد الضربات الجوية الروسية بالمئات، وتركت بكل مرة دمار كبير بالمدن السورية وقتلت عشرات آلاف المدنيين السوريين باتباع سياسة الأرض المحروقة وتدمير المناطق الخارجية عن سيطرة النظام السوري. وبالتدريج صارت تظهر قوات روسية برية فاعلة على الأرض بسوريا، وبدأت سياسة تهجير السوريين من مدنهم نحو الشمال السوري عبر اتفاقيات التسوية والتسليم برعاية روسية وتفريغ المدن السورية من أهلها والتغيير الديموغرافي الطائفي الممنهج للمناطق السورية. ظن النظام السوري وخلفائه أنه لما بيحصروا الثوار السوريين بمنطقة ضيقة بشمال غرب سوريا رح يسهل عليهم لاحقا القضاء عليهم، وهي كانت غلطة قاتلة، رح نشوف بعد شوي ليش. استعاد النظام السوري السيطرة على معظم الأراضي السورية الخارجة عن سيطرته، وما بقى للثوار السوريين إلا منطقة صغيرة بشمال غرب سوريا، ولكن من هاي المنطقة رح يرجعوا الثوار ويحرروا البلاد من جديد. رح يقلبوا المعادلة كليا بشكل مفاجئ رح يصدم العالم كله، ويستعيدوا السيطرة على كامل الأراضي السورية. خلال سنوات الثورة السورية نفذ النظام السوري وخلفائه مئات المجازر بحق المدنيين السوريين العزل
إذا بدنا نفتح ملف المجازر بسوريا ما بنخلص بفيديو مدته 10 ساعات، فرح نستعرض مع بعض أبرز المجازر اللي نفذها النظام السوري وحلفائه خلال هال 14 سنة. من أبرز المجازر كانت مجزرة كرم الزيتون بحمص اللي نفذها شبيحة موالين للنظام السوري وراح ضحيتها أكثر من 47 طفل وامرأة بحي كرم الزيتون بحمص. وبالحولي بحمص أيضا قام الجيش السوري وموالين له بذبح ما لا يقل عن 100 مدني بين طفل وامرأة، واتهم وقت النظام السوري جماعات متشددة بتنفيذ المجزرة، ولكن تقارير الشهود والمنظمات الحقوقية والتحقيقات أكدت بما لا يدع مجال للشك أنه اللي نفذ المجزرة هن قوات موالية للرئيس بشار الأسد. دارية بريف دمشق شهدت وحدة من أبشع المجازر اللي راح ضحيتها ما لا يقل عن 400 مدني بعد اقتحام الجيش السوري للمدينة. وبشهر آب بعام 2013 أقدم النظام السوري على قصف الغوطة الشرقية بريف دمشق بالأسلحة الكيماوية وقتل أكثر من 1000 مدني اختناقا، عداك عن آلاف المصابين والجرحى. ما وفر النظام السوري والميليشيات الطائفية الموالية له أي وسيلة لقتل السوريين إلا وجربوها، من صواريخ وقنابل عنقودية وفراغية وأسلحة كيماوية وبراميل متفجرة، وخلفت مجازر وعدد لا يحصى من الضحايا. التقديرات الرسمية لمنظمات دولية بتشير لسقوط ما لا يقل عن 600 ألف ضحية، ولكن من المؤكد أن العدد الفعلي بيتجاوز هذا الرقم بكتير. بحسب الشبكة السورية لحقوق الإنسان فإن عدد المعتقلين والمختفين قسريا بسوريا تجاوز حاجز 136 ألف مفقود، وبعد هروب بشار الأسد وإفراغ السجون تم العثور على عدد ضئيل جدا من المعتقلين أحياء، بينما الغالبية العظمى من المعتقلين بقي مصيرهم مجهول ولساتهم لليوم في عداد المفقودين. خلفت حرب النظام السوري على شعبه حتى نهاية عام 2024 مئات آلاف الشهداء والمعتقلين وملايين المهجرين واللاجئين في مختلف دول العالم، ومئات المدن السورية المدمرة والبنية التحتية المتضررة، وفقر مدقع عاش فيه الشعب السوري. وسط هذا الواقع المرير كان معظم السوريين فاقدين أي أمل أنه يتغير شيء على الأرض، وخاصة بعد عودة بشار الأسد إلى الحضن العربي واستقباله في عدة دول عربية، ولكن وبشكل غير متوقع. بيصحى السوريين صباح يوم الأربعاء 27 تشرين الثاني 2024 على هجوم مباغت شنته قوات المعارضة المتمثلة بتحالف إدارة العمليات العسكرية، وسيطرت فيه بسرعة كبيرة على مدينة حلب ثاني أكبر المدن السورية، واتجهت جنوبا باتجاه حماة وسيطرت عليها بعد معارك مع قوات النظام، وكملت الطريق على مدينة حمص الاستراتيجية وسيطرت على الطريق الدولي الواصل لدمشق. وبهي الأثناء نفذت فصائل معارضة بالجنوب السوري هجوم على دمشق، بينما دخلت قوات إدارة العمليات العسكرية دمشق من شمالها. وعشنا كسوريين أيام وليالي لا تنسى، كلها فرح وأمل من جديد. وبصبيحة الثامن من كانون الأول عام 2024 هرب بشار الأسد. سيطرت المعارضة على قصر الشعب بدمشق وانفتحت المعتقلات، وتوافد عشرات الآلاف من أهالي المعتقلين ليبحثوا عن أولادهم. كان مشهد بيشبه الحلم، وليلة لا تتكرر ما بيشبهها أي شيء تاني بالعالم. شعور عظيم بالفخر والاعتزاز وسجدة شكر لله سجدناها جميعا كسوريين. هرب المجرم وأفراد عصابته وانفتح الباب لمستقبل سوري بنتمنى أن يكون مشرق لجميع السوريين بعد حكم البعث اللي استمر لأكثر من 50 سنة. بالحلقات الجاية إن شاء الله رح نتناول تفاصيل الثورة السورية بشكل موسع أكثر، ومثل ما قلت لكم بالبداية اللي سمعتوه هو موجز سريع وملخص لأبرز أحداث الثورة السورية اللي توجت بسقوط الطاغية. ولوقتها ضلوا بخير، لا تنسوا تعملوا متابعة للقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم وأهلكم. إلى اللقاء.